البكالوريا المصرية. الشغل الشاغل للشارع المصري دلوقتي ثانوية ولا بكالوريا؟ تعالوا مع بعض نتعرف على أهم نقاط البكالوريا المصرية ونقارن ما بينها وما بين نظام الثانوية العامة. طبعا حاجة مهمة تحدد مستقبل ولادنا، فلازم نكونوا فاهمينها كويس. تعال نبدأ الأول بالقرار النهائي. قرار النهائي لمجلس النواب خلاص قضي الأمر الذي فيه تستفتيان، الموضوع انتهى. بمعنى إيه؟ بمعنى أن مجلس النواب السلطة التشريعية للدولة أقرت بشكل نهائي في جلسة يوم الثلاثاء الماضي 8 يوليو 2025 تعديلات على قانون التعليم. بتقول إيه التعديلات؟ تمنح نظام البكالوريا المصرية مكانة رسمية بجانب الثانوية العامة، يعني خلاص بقى لها مكانة رسمية بجانب الثانوية العامة بدءا من العام الدراسي 2025-2026. وده معناه ان خلاص الموضوع خلص ويبقى امر واقع نظام البكالوريا المصرية، بس موضوع مش اجباري، اختياري. يبقى انا هيبقى عندي نظامين، نظام الثانوية العامة ونظام البكالوريا. خلاص، فمش هنتكلم في النقطة دي تاني، خلصنا منها. طيب تعالى بقى نبدأ نشوف هو نظام البكالوريا ده عبارة عن ايه. وانا دلوقتي ابني داخل اولى ثانوي او انا طالب داخل اولى ثانوي، خلاص اشغل بالي؟ لا، ما تشغلش بالك كتير، لان انت سواء ثانوية سواء بكالوريا فحضرتك المنهج موحد بالنسبة لاولى ثانوي، ما عندناش اي اختلافات. اولى ثانوي دي مرحلة تأسيسية، مرحلة تمهيدية بالنسبة لنظام الثانوية بالنسبة لنظام البكالوريا. طيب امال ايه الجديد يا مستر؟ الجديد حضرتك ان بدل ما انت كنت في نظام الثانوية بيتحسب لك مجموع سنة تالتة فقط، ففي نظام البكالوريا المجموع هيتحسب من السنتين، سنة تانية وسنة تالتة. تعال نشوف الكلام ده على أرض الواقع. على أرض الواقع خلاص أولى ثانوي خلاص خلصنا منها، خلاص عندك مواد أساسية، عندك التاريخ، عندك العربي، الإنجليزي، عندك التربية الدينية، عندك الرياضيات، عندك الفلسفة والمنطق والعلوم المتكاملة. خلاص؟ طيب تعال بقى نشوف المهم. خلاص يبقى أنا طالب في أولى ثانوي وما اشغلش بالي خالص، خلاص مواد هندرسها سواء ثانوية سواء بكالوريا، الموضوع واحد. طيب نخش تانية ثانوي بقى. لو انت نظام ثانوية فتانية ثانوي، لا تانية ثانوي مش هتأثر في مجموعك، لكن لو انت نظام بكالوريا فتانية ثانوي خلاص هتأثر في مجموعك. تعال نشوف، يلا خلينا في نظام البكالوريا. لو انا داخل اخترت نظام البكالوريا فانا قدامي 4 اختيارات، 4 مسارات. المسار الاول مسار الطبي. يا مستر انا عايز نفسي ابقى دكتور وافرح العيله. طب تعالى يا حبيبي، يبقى انت اختار مسار الطب وعلوم الحياه. هدرس ايه يا مستر؟ هتدرس حضرتك في سنه تانية 4 مواد، منهم 3 عليك وعلى كل زمايلك. 3 مواد مشتركين، عربي انجليزي تاريخ وطني. مستر ما بحبش التاريخ وعايز اهرب منه، اخش ادب وفنون؟ لا يا حبيبي، هتلاقي يا حبيبي نفس ال3 مواد. مستر اخش هندسه؟ هتلاقي ال3 مواد. طب اخد مسار الاعمال؟ هتلاقي ال3 مواد. خلاص يبقى 3 مواد في سنه تانية مشتركين، عربي انجليزي تاريخ وطني. شكرا. طب ايه بقى المختلف؟ حضرتك هتخش المسار الطبي وعلوم الحياه، ايوه، يبقى حضرتك هتختار ماده من الاثنين دول، يا رياضه يا فيزياء. طب لا انا هخش مسار هندسه وعلوم حاسب، يبقى يا اما مع ال3 مواد برضه، يا اما كيمياء او برمجه. طب لا انا هخش الاداب والفنون، يبقى مع نفس ال3 مواد، علم نفس او فرنساوي، بحيث يبقوا 4 مواد. طب مسار الاعمال نفس ال3 مواد، عربي انجليزي تاريخ محاسبه او اداره اعمال. خلاص دخلت امتحان سنه تانية
دخلت امتحان سنه تانية الدرجه ما عجبتنيش، خلاص شكرا كده، لا، تقدر تخش فرصه تانية، الفرصه الاولى مجاني والفرصه التانية برسوم. عكس الثانويه، حضرتك ما نجحتش في امتحان الدور الاول تخش الدور الثاني، حتى لو قفلت الماده في الدور الثاني ليك نص الدرجه فقط. يبقى هنا في ميزه. طيب خلاص ماشي يا مستر، انت لخبطتني، معلش انا خلاص عايز ادخل طب يا مستر، خلاص دخلت طب، درست خلاص المواد بتاعت سنه ثانيه، في ثالثه بقى معاك مادتين فقط، مادتين في المجموع وماده مش في المجموع، بس لازم تنجح فيها اللي هي التربيه الدينيه. طب ايه المادتين يا استاذ اللي في مسار الطب وانا في ثالثه بقى، خلاص كبرنا بقينا في ثالثه بقى؟ يبقى حضرتك هتاخد كيمياء واحياء، كيمياء واحياء، كيمياء واحياء. يبقى اجمالا كده انت درست 6 مواد في المجموع. في تانية عربي انجليزي تاريخ، خلاص شكرا، رياضه او فيزياء. في ثالثه بقى كيمياء احياء، مادتين، ومعاهم التربيه الدينيه لازم تنجح فيها ما لا يقل عن 70%، لازم تجيب اكتر من 70%. طب يا مستر انا دخلت مسار الهندسه، خلاص مش هنرجع لتانية، بقيت في ثالثه بقى، بقيت في ثالثه هتاخد فيزياء مستوى رفيع ورياضيات، فيزياء ورياضيات، ومعاهم طبعا دي خلاص التربيه الدينيه في ثالثه 70%، لازم تبقى اكتر من 70% تبقى ناجح في ثالثه في التربيه الدينيه. يبقى التربيه الدينيه مشتركه في ال4 مسارات. طب انا هتخصص هاخد مسار الاداب والفنون، يبقى في ثالثه معاك احصاء وجغرافيا، مش هقول لك بقى التربيه الدينيه خلاص. طيب تعالى، طب انا اخترت مسار الاعمال، مسار الاعمال يبقى في ثالثه معاك اقتصاد ورياضه، اقتصاد ورياضه، وبرده التربيه الدينيه. ده باختصار، وده مجمل الحكايه. يبقى انت في النهايه طبعا كل ماده من دول في 100 ب100، خلاص. يبقى انت عندك 7 مواد، منهم 6 في المجموع، واحده خارج المجموع. الخارج المجموع لازم تنجح فيها اقل ما يقلش عن 70%، اللي هي التربيه الايه؟ الدينيه. خلاص. يبقى احنا اجمالا عندي 4 مسارات: طب، هندسه، اداب، اعمال. طيب مخرجات بقى العمليه التعليميه، انا خلاص اتخرجت، المجالات بقى المتاحه، المجالات المتاحه لو اخترت المسار الاول الخاص بالطب وعلوم الحياه، كل ما يتعلق بالطب البشري والاسنان والبيطري والصيدله والتمريض والعلاج الطبيعي والتكنولوجيا الحيويه، كل ما له علاقه بصحه الانسان. طيب انا اخترت مسار الهندسه، خلاص، معاك بقى هندسه فنون تطبيقيه، برمجه، عمران، بناء، تشييد، علوم طاقه، علوم فضاء، طاقه نوويه، زراعه. طيب اخترت مجال الاعمال، معاك بقى كليات التجاره، رياده الاعمال، التسويق، هندسه المبيعات، تحليل بيانات، مجالات كتير يعني. طب اخترت مسار الاداب والفنون، معاك بقى المحاماه، تدريس، اللغات والترجمه، الفن، الاعلام، السوشيال ميديا بشكل عام، السياحه، خدمه العملاء الى اخره. خلاص. طيب يبقى وده الهدف او الفكره الاساسيه اللي الدوله بتحاول توصل لها، ان هي تربط ما بين مخرجات العمليه التعليميه وما بين سوق العمل. سوق العمل محتاج كذا، فانا بوجه التعليم لكذا. خلاص. لان معظم الخريجين من فترات طويله جدا من 2020 من سنه 2000 وجاي بيتخرجوا ومفيش فرصه. ليه؟ لان سوق العمل مليان. فبالتالي حضرتك نظام البكالوريا بيبدا ان هو يعمل تخصصات اكتر مناسبه لسوق الايه؟ لسوق العمل. خلاص. طيب في النهايه دخلت ثانويه، دخلت بكالوريا، خلاص، تجتهد هنا تجتهد هنا، لكل مجتهد النصيب. واتمنى في النهايه ان اكون غطيت جميع الاجزاء الخاصه بنظام البكالوريا. ولو في اي اسئله تقدروا حضراتكم تكتبوها في التعليقات، وهنرد عليها ونتناقش مع بعض. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.